ديانا كارزون من يوم اشتراكها في ذلك البرنامج وحتى هذه اللحظة عندها سياق بتحاول تحافظ عليه، سياق في حياتها، سياق في اختياراتها، بخلاف صوتها الجميل اللي لا يختلف عليه اتنين. معانا النجمة الأردنية ديانا كارزون. ديانا كارزون حبيبتي في لون رائع. شكرا. ميرسي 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 حبيبتي يا عمري حبيبتي اهلا بيك والحمد لله على السلامه حبيبتي الله يسلم عمرك يا رب مساء الخير عليكم وحشتوني قعدت اسال دي اقول ديانا ولا ديانا وبعدين لقيت وانا ليه اقول ديانا اصلا ام سلمى هي هاي الف مبروك أنا الف مبروك الله يبارك فيك يا رب حبيبتي الله يبارك فيك الام الاحدث يمكن في الاجدد في في مطربات العالم الف مبروك الله يبارك فيك يا رب تتهني بيها تسعدي بيها يا رب اول شيء مساء الخير عليك مساء الخير على المشاهدين والجمهور الحلو فرقتنا الموسيقيه انا زمان اللي مش طالعه على شاشة مصرية جميلة وخاصة إحنا ببيتنا اليوم سي بي سي حل يعني أحلى تحية من الأردن لإلكم أشكر ديانا صوتك كان سفيرك وأفضل سفير لك منذ البداية وحتى هذه اللحظة السياق كله سياق كده وضاء محبب للناس بالرغم من اي كلام سوشيال ميديا وخناقات سوشيال ميديا بس سياقك الحقيقي الصلب الحقيقه حاجه مشرفه جدا يعني. الحمد لله مين اللي بيونسك بقى دلوقتي سلمى ولا ابو سلمى والله الاثنين لانه ابو سلمى حرام يعني شخصيه كتير فني بالبيت يعني اللي يشوفه شوي مذيع جد يعني صح بس بالبيت لا حاجه تانية وده اللي انا شفته في معاد ما حدا شافه صراحه الجمهور له الأداء اللي بيشوفه هو بيشوف مذيع بيشوف يعني شخصية ملامح خشنة شوي بس هيو بيضحك والله بيضحك دايما لأنه دايما دايما إنه هو معروف إنه معاذ ما بيضحك وهي سمسمة مبينة يعني سمسمة مبينة ربنا يحميها لك يا رب على سيرة الونس بقى وقبل ما نبتدي بكلام لازم تغني لمعاذ وسلمى بتونس بيك لأن أنا انبسطت قوي لما لقيتك محضرة الأغنية دي محضرين من أجمل أغاني وردة وبصوت ديانا وحقيقي طبعا تغنيها بقى من القلب للجوز يعني أنا بتونس بيكم كلكم
ونس بيه وما بتبعد وبرضه تونس بيه لما تقرب انا بتونس بيه وما بتبعد وبرضه تونس بيه وخيالك بيكون وياي وياي وانجح صوتك هواك في البعد في البعد بيحرسني وانجح صوتك صوتك بيونسني وهواك في البعد في البعد بيحرسني والشوق ينادي لجواي وانا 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 انا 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 بتونس يلا فوق وخيالك بيكون وياي وياي